يلا بويش اكيد الرافع لكم هذا المايك، عمكم الكاسره بصدام النسخة الاصلية، وعمكم السحاب المنبجي على اللحن يا بعد عمري. اصعدوا ولد القحبه ولد بالوت ام العيوره ساب احمد السوري. ولليوم راح انيج اختك بالمغاره، اضرب عارب كس امك هاي الختياره، اشغل على طيز امك الجيجاره، انيج اختك وادق بطيز اختك الطيارة، كس اختك صاير اوسع من السيارة، اضرب عارب كس اختك هاي القحبه لاره، اضرب عارب كس اختك هاي المفتارة، اضرب عارب كس اختك وشغل بكس اختك النارة. ها ولك ابن القحبة، اختك قحبة من ضربات عارم محتارة، ها ولك ابن القحبة. اصعد ابن المنوكة، ولليوم راح اني شفتك بالقاع، اضرب عارب كس اختك وخليها تصيح ماع، اضرب عارب كس اختك ما ادري اضربها بعار الشجاع، اضرب عارب كس اختك يا ابن القحبة، وعارب كس اختك كلش خباع، لا اني شفتك وعارب كس اختك من فات شباع. ها ولك ابن القحبة، ولليوم راح اني شفتك يا ابا القحبة، وادفع بطيز اختك حتى السيارة تريزينة، اضرب عارب كس اختك يا ابن القحبة هاي الحزينة، اضرب عارب كس اختك وعدينا، اضرب عارب كس اختك يا هاي الياسمينة، اضرب عارب كس اختك الدب سمينه، اضرب عارب كس اختك ودق بطيز اختك الفازينه. ها ولك ابن القحبه، ولك ابن بالوت ام القيطيب، ولليوم انيج خواتك من الشوارع سلقين، اضرب عارب كس اختك وكفرها بالدين، اضرب عارب كس اختك وادفع طيز عيوت المصلين، اضرب عارب كس اختك وخليك تعوذ من الشيطان الرجيم، اضرب عارب كس اختك يا ابن القحبه ومشي حتى الرجيم. ها ولك ابن القحبه، على كس اختك اقل من يوكا. اصعد لك انت القحبه ونسمينك وحطك المجنح الحموي، ولليوم راح اني شفتك يا القحبه وتعطي اختك حتى العكازه، راح اني شفتك ورا وقت العازه، اني شفتك وتعطي اختك البرازه، واني شفتك يا القحبه وقت على طي اختك حتى البيازه من القحبه. ولليوم راح اني شفتك وتكفي اختك الالمازه، اضرب عارف كس اختك هاي المفتازه، اضرب عارف كس اختك يا ابن المعتازه. ها ولك ابن القحبه، ولليوم راح اني شفتك بالمخيم، راح اضرب عارف طيز اختك راح يفوت ويتخيم. ها ولك ابن القحبه، ها ولك ابن السرسريه، اليوم اضرب عارف كس اختك يا خلق قحبه في نص.